الماتش كل القضايا الرياضيه بكل صراحه وبكل جراه. فين هما هاد اللاعبين اللي كنا كنشوفو كيجيو من مدرسه فريق الرجاء البيضاوي؟ افضل السيئين والذي توج. الماتش ضيوف من قلب الحدث. Je m'excuse parce que je les ai lâchés. Je n'ai rarement connu la défaite. La Coupe du monde des clubs, c'est une date adéquate pour jouer au Maroc. الماتش الكره وماشي غير الكره. الماتش برنامجكم الرياضي الاسبوعي على ميديان تي في. باش ديال شي ماتش ياتيكم يوم الاحد عند الاوقات التاليه على قناتكم ميديان تي في.